نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني في الله، الله سبحانه وتعالى جعل قيمة الإنسان بالصفات الطيبة. لو تأتي هذه الصفات في حياتنا نستطيع أن نمشي على الدين سهلا. الصفة الأولى: الإيمان بأن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا معبود إلا الله، ولا مسجود إلا الله، ولا مقصود إلا الله. لا إله إلا الله. قال تبارك وتعالى في القرآن الكريم: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ومرة قال: هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ومرة قال: قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يأتي يقين في قلوبنا أن كل مخلوق محتاج إلى الله، والله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى المخلوق في أعضاء النفع والضرر. محمد رسول الله. يأتي اليقين في قلوبنا أن النجاح والفلاح في الدنيا والآخرة على طريق النبي صلى الله عليه وسلم، وفي غير طريق النبي صلى الله عليه وسلم خسارة أبدية. قال تبارك وتعالى: ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. الصفة الثانية: الصلاة. قال تبارك وتعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال تبارك وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. يعني نجتهد على صلاتنا على طريق النبي صلى الله عليه وسلم حتى نصلي على طريق النبي صلى الله عليه وسلم ونستفيض من خزائن الله عز وجل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة. الصفة الثالثة: العلم مع الذكر. نتعلم علم الفضائل، أي نتيقن على وعد الله وعلى وعيد الله، حتى يأتي فينا الشوق والرغبة لأعمال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ونتعلم علم الذي وجب علينا 24 ساعة حتى نعمل كل الأعمال على أمر الله وعلى طريق النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا به إلى الجنة. والذكر، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. الصفة الرابعة: إكرام المسلمين. نكرم المسلم لأجل إيمانه ونودي حقوق الناس. وقال عليه السلام: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. الصفة الخامسة: تصحيح النية. نصحح نياتنا في كل الأعمال حتى يكون خالصا لله تبارك وتعالى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. الصفة السادسة: الدعوة إلى الله والخروج في سبيل الله، ونجعل مقصد حياتنا مقصد النبي عليه الصلاة والسلام. قال تبارك وتعالى في القرآن الكريم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني